السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جريد 4، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنبدأ حل اكزام 7. اوكي. الأسئلة دي مهمة جدا والمراجعة دي مهمة جدا، المراجعة على المنهج كله. فياريت تخليكم كده معايا مركزين ان شاء الله. الاكزام ده في بيج 135 في المعاصر الاكسرسايز بوك. نبدأ كده ان شاء الله. ويا ريت كل يشوف الفيديو ده يا ولاد ينزل يعمل لنا لايك على الفيديو، وعشان اللايك ده هيخلي الفيديو يوصل لأكبر عدد من زمايلكم إن شاء الله، وياخد ثواب كمان بالنسبة إن أصحابه وزمايله هيتفرجوا على الفيديو. تمام. ويا ريت كمان يعمل سبسكرايب. نبدأ بقى كده. أول حاجة question number 1 choose the correct answer. The camouflage mean that animal. الكاموفلاج كلنا فاكرينها يا ولاد، اللي هي كانت عبارة عن ايه؟ ان الانيمالز كان بيتخفى من الاعداء بتاعه وبيبقى شبه السراوندينج بالظبط، نفس اللون بتاعه. طيب يبقى هنختار ايه بقى؟ number A can be seen easily among its surrounding، يعني ممكن اللي انا اشوفه بسهولة كده ما بين السراوندينج، يعني الحاجات اللي حواليه، ولا it is hard to seen among its surrounding؟ طبعا بيبقى hard طبعا اللي انا اشوفها، زي كده الكاميليون لما كانت بتاخد لون الحاجة اللي هي بتتحط عليها. يبقى نمبر بي هتبقى هي الإجابة الصح، بس برضو احنا هنكمل قراية. It's easy to be seen by its prey، يعني سهل ان هي تتشاف للفريسة بتاعتها، طبعا غلط. Can be seen easily by its predator، يعني هتتشاف بالحيوان المفترس اللي هو بياكلها، طبعا هتبقى الإجابة نمبر بي. شوف الكويستشن اللي بعده. question number 2. Cheetah's nose has large opening which help it. يعني هنا الشيتا نوز، الأنف بتاعت الشيتا بيبقى عندها فتحات كبيرة عشان تساعدها في ايه؟ number A breathe a lot of air، طبعا دي صح، ان هي تتنفس كمية air كبيرة علشان تقدر تجري. number B breathe a little amount of air، تاخد كمية صغيرة من الاير، طبعا غلط. hide from its predator، علشان تستخبى من الأعداء، طبعا غلط. hide from its prey، تستخبى من الفريسة بتاعتها، طبعا برضو غلط. يبقى الإجابة بتاعتي كانت number A. question number 3. The 5 senses of humans include، يعني الحواس الخمسة بتاعة الإنسان تشمل ايه؟ number A sight, hearing, touch, smell and movement. طبعا movement هنا مش من ضمن ال 5 senses، يبقى number A غلط. sight movement برضو بلاقي movement برضو تبقى wrong. movement هنا برضو wrong. اوكي، يبقى هتبقى sight, hearing, taste, smell and touch. يبقى دي اللي احنا بنقول عليها ال 5 sense. اوكي. the question number 4. عندي when an object moves down a ramp it's stored energy، يعني لما جسم يمشي على رام قلنا ان هو زي مزلقين كده، ال stored energy بتاعته هيحصل لها ايه؟ increases. اوكي، هتزيد. ال stored energy يعني الطاقة المخزنة هتزيد، طبعا غلط. doesn't change، مش هتتغير، طبعا غلط. it changes to a less active form of energy، يعني هتتغير لكمية قليلة من الطاقة اللي هي النشطة. الطاقة النشطة اللي هي يقصد بيها kinetic energy، طبعا هنا غلط. number D changes to a more active form of energy، هي هتبقى يعني هتتغير لنوع تاني من أنواع الطاقة، هيبقى more active يعني في حركة أكتر، اللي هي يقصد بيها kinetic energy، طبعا هتبقى الإجابة بتاعتي number D هي الصح. طيب question number 5. The structural adaptation that helps the fishing cat to catch a prey at night. It is the ability، يعني هنا بيقول لي ايه؟ ان التكيف الجسمي او التركيبي بيساعد الفيشنج كات ان هي تصطاد البريز بتاعتها بالليل، الفريسة بتاعتها بالليل. ده بقى ليه؟ عشان هي عندها قدرة، عشان ايه؟ number A to feel the heat of prey's body، علشان ان هي بتحس بالحرارة اللي جاية من جسم الفريسة، طبعا هنا غلط. to hide inside the forest، عشان تستخبى ما بين الغابات، طبعا برضو غلط. to digest its prey easily، علشان
إن هي تهضم الفريسة بتاعتها بسهولة؟ طبعا غلط. نمبر دي of excellent night vision، عشان هي بتشوف بالليل كويس. طبعا دي صح، عشان احنا قلنا ساعتها دي nocturnal animal وبتصطاد بالليل، عشان حاسة البصر بتاعتها بتبقى كويسة جدا. question number B what happen if، يعني ماذا يحدث لو a friction occurs between the string and the other parts of the Newton cradle during collision. يعني حصل احتكاك ما بين الخيط بتاع النيوتنز كاردل والأجزاء بتاعتها التانية. هيحصل ايه بقى ساعتها؟ احنا قلنا ان جزء من الكاينيتيك انرجي هيتحول لثيرمال انرجي. يبقى انا اقول له كده some kinetic energy it changes into thermal energy، يعني جزء من الطاقة الحركية هيتحول لطاقة حرارية نتيجة للفريكشن. طيب شوف بقى السؤال اللي بعده. complete among animals that can live in polar environment are what and what. يعني عايزة two animals بيعيشوا في البولار environment. polar environment يعني مكان ساقع بارد، زي مين؟ كلنا عارفين طبعا بولار بير وبنجوين. بولار بير وبنجوين. Okay, question number 2. Television operates by what energy and it produces what and what energies. يعني هنا التلفزيون لما اجي اشغله بستخدم انهي نوع من انواع الانرجي، انهي نوع من انواع الطاقة يا ولاد؟ احنا التلفزيون بيشتغل بالايه؟ بالكهرباء، يعني بالالكتريستي، يبقى انا هكتب هنا الكتريستي. طيب it produces يعني بيطلع انهي نوع بقى؟ يعني اول ما اشغله بلاقي التلفزيون حصل له ايه؟ نور، يعني بيديني لايت انرجي، وبسمع الصوت يعني بيديني ساوند انرجي، يبقى بيديني لايت اند ساوند انرجي. اوكي. طيب question number 3. when object collide with each other what is transferred between them. يعني هنا لما اتنين object بيخبطوا في بعض او بيعملوا تصادم، ايه اللي بيتنقل ما بينهم؟ برافو، اللي قال انرجي، برافو. يبقى هنا نمبر 3 هنكتب انرجي. اوكي. question number 4. echolocation is a type of communication that depends on the sense of what and it is used by some animals such what and what. تعالوا كده مع بعض كده نشوف. بيقول لي هنا الايكولوكيشن يعني صدى الصوت أو الظاهرة بتاعة صدى الصوت، تحديد الموقع عن طريق صدى الصوت، نوع من أنواع التواصل اللي بيعتمد على السنس اوف ايه. مادام ايكو وصدى يبقى hearing، صح؟ يبقى بيعتمد على حاسة السمع hearing. طيب وده بيحصل فين؟ شاطرين في البات والدولفين. اوكي، بات and dolphin. question number 5. among the objects which give out their own light are what and what, while what and what are objects that bounce off light. يعني أنا هنا عايزة في أول حاجة بيقول لي ما بين الأجسام، من بين الأجسام اللي بتديني light. أوكي، light من نفسها، يعني هي source of light، مصدر لللايت. مين؟ الصن. أوكي، والكاندل. أوكي. طيب while what and what are objects that bounce يعني بتعكس الضوء. مين هنا اللي بيعكس الضوء؟ المون، فاكرين المون؟ وايه تاني؟ mirror المراية. تمام. طيب كده خلصنا بيج 135. تعالوا نشوف البيج اللي بعدها. هنا بقى في السؤال اللي جاي عندي 3 columns، ومن ال 3 columns انا هبتدي ان انا اختار اللي يناسب من column B و C اللي يناسبه من column A. طيب اول حاجة عندي هنا بول شارك. البول شارك هختار لها ايه بقى؟ هل هي ايه؟ بسرعة كده، شاطرين، فيش. يبقى البول شارك هختار لها فيش، يبقى هاخد نمبر C مع البول شارك. طيب ايه تاني هنا تنفع البول شارك من نمبر C؟ بتعيش فين؟ salt and fresh water. برافو، يبقى هنا salt and fresh water. اوكي، يبقى هناخد نمبر B. يبقى نمبر 1 اخترنا لها C و B. اوكي، تعالوا بعد كده نشوف السؤال اللي بعده. question number 2. هنا بيقول لي stirred agama هتاخد ايه؟
بتبقى عبارة عن ايه؟ reptiles. يبقى نمبر 2 هتاخد نمبر E. سوري، هتاخد نمبر A. يبقى دي اهي reptiles. اوكي، بعد كده هنختارها ايه من هنا؟ هي بتعيش فين؟ برافو عليك، وبتعيش فين؟ في الديزرت. تمام، يبقى نمبر دي. طيب اكاشيا دي بلانت، صح كده؟ يبقى الأكاشيا هتاخد plant، يعني نمبر دي مع 3. طيب اختار لها ايه من هنا؟ الأكاشيا بتعيش فين؟ في السافانا ايه. طيب نيجي بعد كده الفراج نمبر 4 هاخد لها ايه؟ amphibian، صح؟ يبقى نمبر بي. وهتاخد من هنا بتعيش في الويت environment. تمام، انا حاولت اعمل لكم كل واحده بلون كده علشان ايه؟ تبقوا شايفين كويس معايا. طيب both right and wrong. Exposing to the air rich in dust harms the respiratory system. يعني التعرض لهواء بيبقى مليان تراب، ده بيضر الريسبيراتوري سيستم. أكيد طبعا إيه؟ right. Okay. Number 2, if two objects travel for equal amount of time, the object that travels a greater distance have a slower speed. يعني هنا لو جسمين بيتحركوا في نفس الوقت، يعني أخدوا نفس كمية الوقت، يعني نفس الوقت، الأوبجكت اللي بيمشي مسافة أطول هو اللي هيبقى slower، يعني هيبقى أبطأ في السرعة. أكيد طبعا إيه؟ wrong. أوكي، هو هيبقى أسرع لأنه هيمشي مسافة أطول. Question number 3. When an object moves faster, it gains a larger amount of kinetic energy. لما الجسم يمشي سريع خلاص هو هيبقى عنده كمية كبيرة من الكاينيتيك انرجي. أكيد طبعا رايت، لأن احنا قلنا كل ما السبيد بتزيد الكاينيتيك انرجي هي كمان بيحصل لها ايه؟ بتزيد. Question number 5. Camouflage helps animals adapt the extreme weather conditions in their ecosystem. الكاموفلاج ده بيساعد الانيمال ان هو يتكيف مع الظروف اللي بيعيش فيها في الايكو سيستم بتاعه. ها، right ولا wrong؟ اوكي، هنا بقى كده هتبقى ايه؟ طبعا الاجابه ايه يا ولاد؟ هتبقى wrong. اوكي، فنكتب هنا ايه؟ wrong. Question number 5. Both human and fish need food and oxygen to get energy. كل من الإنسان والسمك بيحتاج أكل وأكسجين عشان ياخد energy. أكيد طبعا إيه؟ right. Question number B بيقول لي find the speed of a horse if you know that it covers 20 to 150 meters in 5 seconds. طبعا أول حاجة هبتدي أكتب إيه الرول بتاعتي اللي هي السبيد equal distance over time. طيب أنا هنا بكتب بس حرف من كل كلمة علشان ما عنديش مكان يا ولاد، لكن انتوا طبعا لازم تكتبوا السبيد كلمة كاملة، distance كاملة، time كاملة. وبعدين هعمل علامة equal، وبعدين هشوف الديستانس عندي بكام؟ ب 250. اوكي، على التايم بيبقى 5، هتبقى equal كام؟ هعملها هتبقى 50 متر بير سكند. 50 متر بير سكند. اوكي، يبقى دي الانسر بتاعتي. Question number 4. Write the scientific term. هكتب الايه؟ المفهوم العلمي ليها. A process through which the body gets oxygen from the air and expels out carbon dioxide. العملية اللي بتاخد فيها الأكسجين وبتطلع الكربون دايوكسيد. طبعا عملية مين؟ respiration. تمام. طيب question number 2. An animal that has multiple bright colors to provide camouflage in its environment and has V-shaped feet. رجله عاملة زي الفي شيب. مين اللي رجلها عاملة زي الفي شيب؟ الكاميليون. panther chameleon. Okay. Question number 3. An organ that is responsible for breathing and contains little sacs in humans, frog, cows, but not in fish. ايه الحاجة اللي موجودة عند الإنسان ومسؤولة عن التنفس
وموجودة كمان عند الكاو والضفدعة، لكن مش موجودة عند الفيش. طبعا كلنا عرفناها، خاصة ان هو قال لي موجود فيها الليتل ساكس، يبقى اسمها ايه؟ اللونج. اللونج يا ولاد اللي هي الرئتين اللي احنا بنتنفس بيها. طيب question number 4 the liquid that stores chemical energy and it is used to move cars. ايه هو السائل اللي احنا بنستخدمه علشان نمشي بالعربية وبيبقى فيه chemical energy؟ اسمه ايه؟ ممكن اكتب هنا fuel اوكي او جازولين، الاتنين صح. اوكي ممكن اكتب fuel او جازولين. question number 5 the energy that is produced from electric fan. electric fan بتطلع لي انهي نوع من انواع الانرجي؟ electric fan اول ما بشغلها بتتحرك، بدل بتتحرك يبقى ممكن اقول kinetic energy او mechanical energy، الاتنين صح. خلاص يبقى kinetic energy. تمام يا ولاد. question number B give reason for the following. It is a very dangerous to live in an ecosystem that has high level of air pollution. يعني صعب جدا ان انت تعيش في مكان فيه تلوث في الهواء، لان ده هيعمل ايه؟ هقوله because air pollution causes او harms the respiratory system، ان هو بيعمل ايه؟ بيضر respiratory ايه؟ system. طيب كده خلصنا exam number 7. تعالوا بقى نشوف exam number 8. model exam number 8 both right and wrong. The motion of an object is affected by the friction force. يعني الموشن بتتأثر بالفريكشن. of course right. okay. Some animals prefer hunting during the night than hunting during the day. بعض الانيمال بتفضل ان هي تصطاد بالليل عن ان هي تصطاد الصبح. صح، واحنا قلنا ديت بتبقى اسمها nocturnal animal. okay. The object that travels down a ramp is affected by the force of gravity. الجسم اللي بيبقى نازل على رامب مزلقين كده او ميل بيبقى بيتأثر بالجرافيتي أكيد طبعا right. okay. question number 4 بيقول لي هنا ايه؟ eyes are one of the 5 senses on which human and animal depend on to see the surrounding. يعني تعتبر العين من الحواس الخمسة ماشي اللي ممكن ان احنا ايه نشوف بيها بالليل، والإنسان والحيوان بيعتمدوا عليها في الرؤية. طبعا تبقى right. اوكي طيب all electric devices are operated by using light energy. كل الأجهزة الكهربائية بتشتغل بالطاقة الضوئية. أما أنا قلت أصلا electric يبقى لازم تشتغل بالإيه؟ بالكهرباء. اوكي يبقى wrong. طيب give reason. The measuring unit of speed is kilometer per hour or meter per second. ليه؟ لأن السبيد هي الديفينيشن بتاعها ايه؟ عبارة عن ايه؟ The distance per unit time. The distance per unit time. ماشي نكمل. Number 1 if the angle of the inclination of the rod increases the kinetic energy of an object moving downward on it will. يعني لو الزاوية اللي بيميل بيها الطريق زادت، يعني لو الميل زاد الكاينيتيك انرجي الطاقة الحركية بتاعة الجسم المتحرك عليه هينزل. وهو نازل بقى هيحصل لها ايه؟ number 1 decreases increases remain as it is، ولا هيحصل لها be destroyed. طبعا هنا kinetic energy هتزيد لان هي كده السرعة هتزيد، السبيد هيحصل لها increase، فالkinetic energy زي السبيد بالظبط هتزيد. question number 2 in Morse code long flashes can be used instead of. اللونج فلاش ممكن ان انا استخدمها بدل ايه؟ number A dots only, B dashes only, number C both dashes and dots, neither dots or dashes. اما دوسة كاملة كده طويلة قصدي long flashes كده ده معناه ايه؟ dashes only.
dash only. Question number 3. umbrella shape tree خلاص بتبقى عبارة عن ايه؟ mangrove tree and acacia tree ولا mangrove tree and kabuk tree ولا acacia tree and kabuk tree ولا Burberry fig and water lily. طبعا هتبقى acacia وكابوك. اوكي هنا Fennec fox and Arctic foxes live in burrows. This belongs to what adaptation؟ يعني اما هما الاتنين بيخشوا كده في الكهوف بتاعتهم ده يعتبر ايه من انواع الادابتيشن؟ structural behavior structure and behavior ولا structure ولا behavior neither structure nor behavior يعني ولا ده ولا ده. طبعا ده تصرف من الانيمال يبقى معنى كده ان هو هيبقى ايه behavior adaptation. Okay, question number 5. To describe the color of your school bag to your friend you should use the sense of. يعني انت عشان توصف اللون بتاع الشنطة بتاعتك لصاحبك بتوصف له شنطتك يعني ولونها هتستخدم انهي sense؟ sight البصر smell الشم taste التذوق touch اللمس. اكيد طبعا بدل ما تتكلم على الوان يبقى لازم تشوفها بعينك يبقى السايت. عندي بعد كده number B. A train travels from Cairo to Alexandria for a distance of 220 km in 2 hours. Find its speed. طبعا زي ما احنا متعودين كده يلا كده كل واحد يمسك ورقة وقلم ويبتدي ان هو يحسب معايا يا ولاد. اول حاجة اقول السبيد equal distance over time وبعدين هعمل علامة equal اشوف الديستانس هنا بكام 220 على التايم divided التايم هيبقى equal كام 110. طبعا الناس اللي بتعرف تعمل ايه division. طيب 110 ايه هلاقي هنا في كيلومتر واور يبقى اكتب كيلومتر بير اور. تمام يا ولاد. طيب تعالوا نشوف page 138. Question number 1. Doctors help design cars and think about using energy. طبعا الدكتور مش بيعمل كده الدكتور ملوش علاقة خالص بالكارز. امال مين اللي بيعمل كده؟ engineering يبقى نكتب engineers. Okay. Question number 2. As the mass of the car increases the damage that occurs during collision decreases. يعني كل ما الماس زادت كل ما التصادم قل. طبعا غلط هتبقى ايه increases. خلاص. طيب question number 3. Air enters the mouth of a fish and then passes across the gills. يعني الاير بيدخل جوه الجلز. طبعا مش الاير امال مين؟ الووتر. تمام. طيب question number 4. The sense of eyesight of owls is weaker than that in bats. طبعا مش weaker هي stronger يبقى نكتب كده ايه stronger يعني اقوى لكن weaker يعني ايه اضعف. طبعا هي بتبقى اقوى. Groups of ants within a colony have similar rules. طبعا لا هي بتبقى ايه different rules يعني عندها ايه قواعد ايه مختلفة. Okay, question number B. What happens if the amount of food in the ants colony decreases؟ ايه اللي هيحصل لو كمية الأكل هتقل؟ هيحصل ايه؟ النيرس ants send smelly message to alert the ants where to find the food علشان تقول لهم هتلاقي الأكل فين. النيرس ants هتبعت مسج خلاص مسج بالسملي يعني مسج كده عن طريق الرائحة خلاص علشان تحذرهم أو تنبههم بوجود الايه الفود. طيب بعد كده بيقولي cross the odd word sun moon fire candle. طبعا المون هنا اللي مختلف ليه؟ لأن كلهم sources of light ما عدا مين؟ المون. question number 2. bat fireflies blind dispersing cane dolphin. مين المختلف فيهم؟
هلاقي مين الفاير ايه؟ ليه؟ عشان كلهم بيعتمدوا على الايكو سيستم، خلاص سوري الايكو لوكيشن، ما عدا مين الفاير فلايز ما بتقدرش ان هي تستخدم الايكو ايه لوكيشن. question number 3. Fennec fox, sturd agma lizard, panther chameleon and bull shark. مين فيهم المختلف وليه؟ البول شارك لان كلهم كده بيعيشوا اون لاند، ما عدا البول شارك بتبقى live in fresh water and salty water. جيتار، فلاش لايت، راديو، الارم، بيل. مين هنا المختلف؟ طبعا الفلاش لايت. ليه؟ لان كلهم بيدوني ساوند انرجي، ما عدا الفلاش لايت بيديني لايت انرجي. smell, test, eyes, hearing. طبعا الايز هنا هتبقى مختلفة علشان كلهم senses، ما عدا الايز بتبقى organ of sense. اوكي تمام. طيب نيجي بعد كده question number B. look at the opposite figure then complete the following sentence. الصورة اللي قدامي بتاعت واحد نازل بالباراشوت. The person in this figure use what to land safely. طبعا لسه قايلاها باراشوت. اوكي يبقى احنا هنا هنكتب ايه؟ باراشوت. Number 2. The idea of person landing in this figure is the same idea of stopping the motion of what and what. احنا بنوقف حركة مين ومين باستخدام الباراشوت. shock wave, track and rocket. shock wave, track and rocket. نبدأ بقى بعد كده في exam number 9. بداية exam number 9 يا ولاد هيبقى complete the following. The bee dances in figure 8 pattern while vibrating its what and the other bees read what of the dancer and then fly off to the specific location. طيب أول حاجة هتبقى vibrating its wings. vibrating its wings. تمام. and the other bees read the code. هتقرا الكود أو الشفرة اللي هي بتبعتها. طيب بعد كده question number 2. When two cars move on the same route, car A moves at speed equals 10 meters per second and car B moves at a speed equal 20 meters per second. This means that car what moves longer distance than car what in the same time. يعني هنا بيقول لي عندي two cars ماشيين على نفس الطريق، واحدة مشيت بسرعة 10 متر بير سكند والتانية مشيت بسرعة 20 متر بير سكند. معنى كده ان انهي كار فيهم، كار A ولا كار B، عندها بتمشي مسافة أطول. طبعا الأسرع هي اللي هتمشي longer distance، هي اللي هتمشي مسافة أطول. يبقى أنا هكتب هنا كار B بتبقى faster than car A وبتمشي مسافة أكبر. Question number 3. Human, amphibian and reptiles have what to breathe oxygen gas in air. دول كلهم عندهم ايه؟ عندهم ايه يا ولاد؟ عندهم lungs. lungs عشان تقدر تتنفس الايه؟ الأكسجين. Question number 4. Among safety equipment which are used during collision of cars. عندي مين؟ ايه الحاجات السيفتي اللي بلاقيها في العربيات علشان تحمينا لو حصل اي accident؟ seat belt. اوكي اللي هو الحزام seat belt. وعندي مين كمان؟ airbags. معلش انا بكتب بسرعة. طيب question number 5. when the lens in your eye can't focus the light property this causes what vision. اوكي طبعا دي هنا لما انت ما تقدرش تشوف بالعدسة كويس على عينيك دي بنسميها ايه؟ blurry vision. طيب question number B. give a reason for the following. if you push two similar toy cars one of them may travel for a longer distance than the other. يعني ليه انت لما بتزق اتنين عربيتين زي بعض بالظبط واحدة فيهم ممكن تمشي أسرع من التانية أو مسافة أطول من التانية؟ لأن ممكن انت تزق واحدة بفورس أقوى، يعني يزقها بقوة والتانية يزقها بالراحة. اوكي فده بيرجع لي differences between the forces. يبقى أقول كده due to the difference in the forces.
Question number 2, both right or wrong. As the human needs clean water to drink, fish need clean air to breathe. هل الفيش هتحتاج air؟ طبعا wrong، الفيش بتحتاج water. طيب seat belt is one of the safety equipment in car. صح، يعتبر من الأجهزة الأمان أو أدوات الأمان في العربية. Animal communicate with each other by using different senses. الأنيمال بتتصل ببعضها أو بتتواصل مع بعضها ب different senses، بحواس مختلفة. Question number 4, sometimes it is easy to observe the force that stops an object. في بعض الأحيان بيبقى سهل إن احنا نلاحظ الفورس اللي بتوقف الأوبجكت. أكيد طبعا right. أوكي. طيب question number 5, the desert lizard blend in with large green trees to hide from its enemies. يعني في بعض الأحيان كده بلاقي إن الليزرد بيبقى لونها جرين علشان ما تبقاش باينة من للإنيميز أو الأعداء بتوعها. هل ده رايت؟ الديزرت الليزرد هيبقى لونها جرين؟ طبعا غلط، هي بيبقى لونها كده إيه، رملي كده. تمام. طيب number B, find the speed of a runner if you know that he covers 400 meters in 8 seconds. يعني عايزني أحسب السبيد. طيب زي ما احنا متعودين كده هنكتب السبيد وإيكوال واكتب الديستانس over time equal السبيد هنا عندي 400 over التايم 8 هتبقى equal 50 كيلو 50 متر per second. تمام حبايبي. طيب الكويستشن اللي بعده write the scientific term a group of ants which is responsible for protecting the colony from danger. اسمها ايه؟ solidar animal ants. solidar ants. طيب question number 2, an animal that has a layer of fat and a thick downy feather to adapt extreme cold weather. طبعا كلنا عارفينه، penguin. number 3, the visible form of light that enable us to see. أنهي نوع من أنواع الإنرجي أقدر أشوفه ويخليني أنا كمان أشوف؟ light energy. question number 4, a system that works inside the human body such as it keeps the organism away from danger. مين هو السيستم اللي بيشتغل وبيخلي جسمي بعيد عن الخطر؟ يعني بينبهني للخطر. nervous system. Okay. question number 5, a structure in cheetah's body that is flexible and acts like a spring for its leg muscles. أنهي جزء في جسم الشيتا بيبقى flexible يعني مرن، وبيبقى عامل زي السبرينج يعني زي زنبرك كده بالنسبة للرجلين بتاعة المصل، العضلات بتاعة الرجلين. طبعا هنا هيبقى ايه؟ السباين او الباك بون. شوف السؤال اللي بعده. What happen if bats can't use echolocation property؟ يعني ايه اللي هيحصل لو البات ما قدرش ان هو يستخدم الايكولوكيشن؟ هيقدر ان هو يعمل ايه؟ مش هيقدر ان هو يعمل communication، صح كده؟ يبقى they can't communicate with each other، صح كده؟ طيب كمان they can't locate the objects by the sense of hearing، يعني مش هيقدروا يحددوا أماكن الحاجات عن طريق hearing. question number 4, choose the correct answer. number 1, energy can do all the following except. يعني الانرجي ممكن ان هي تعمل كل ده ما عدا ايه؟ number 1, it can be stored in an object، ممكن ان هي تتخزن جوه الجسم، دي طبعا صح. it can be transferred from an object to another، طبعا الانرجي بتقدر تعملها. it can be transformed from one form to another، يعني ممكن تتغير لنوع للتاني.
it can be stored and can't be created. طبعا دي غلط، لأن الانرجي ما بتقدرش إن هي تعمل كده، ولا تقدر إن هي تتحطم، ولا تقدر إن هي تبقى إيه بالمنظر ده. طيب number 2 the blind persons can and what emit a high pitched sound that bounces off object forming an echo. تعالوا كده نشوف مع بعض. هختار لها ايه بقى number 2؟ هتبقى lizard ولا polar bears ولا bull shark ولا bats؟ طبعا اللي بيعتمد على الايكو هو البات. اوكي question number 3 by increasing the number of fire extinguisher fixed to a card. يعني لما ازود عدد طفايات الحريق اللي هي موجودة على العربية، ده هيعمل ايه؟ its speed increases. طبعا صح. its speed decrease wrong. its speed doesn't change wrong. its speed becomes zero wrong. يبقى عندي أول واحدة هي اللي right. question number 4 speed is measurement of how what something is moving. السبيد بتقيس لي ايه؟ الطول long ولا tall ولا fast ولا heavy؟ طبعا بتقيس لي how fast، يعني سرعته قد ايه. question number 5 a very big truck needs what to move. التراك الكبيرة هتبقى محتاجة ايه علشان تمشي؟ very small engine، يعني محرك صغير جدا، ولا small engine؟ طبعا غلط. very big engine طبعا right. اوكي طيب بعد كده عندي question number B write the sentences that can be used in each of the following types of communication in the table below. يعني أنا هكتب نوع الكوميونيكيشن، هما بيعملوا communication إزاي. number 1 watching TV. أنا بستخدم إيه في watching TV؟ بستخدم hearing and sight. يبقى hearing and sight. طيب flashing lights of fireflies sight. طبعا sight عشان دي بتعمل ضوء بس. echolocation in dolphin hearing. hearing ده بيعتمد على الهيرنج. using the cell phone ما تستخدم الموبايل بتاعك هيعتمد على الايه؟ على الهيرنج والسايت. hearing and sight. اوكي كده خلصنا موديل اكزام نمبر 9. تعالوا نشوف موديل اكزام 10. طيب choose the correct answer. number 1 the wide pupils of human eye letting in what light than those of fishing cat. number a very large amount of light ولا large amount of light ولا more ولا less. يعني امتى بيبقى عندك wide pupil في عينك؟ يعني امتى عينك كده توسع قوي؟ لما يكون الضوء عندك ايه؟ كتير ولا قليل ولا بالظبط كده لما يكون عندي less light. طيب question number 2 humans and cars are not able to produce sound energy. طبعا أكيد طبعا الهيومن والكار بيبقوا ما عندهمش قدرة إن هما يطلعوا energy. صح كده؟ هل هما عندهم ولا ما عندهمش؟ هما عندهم قدرة إن هما يطلعوا. يبقى not able دي غلط، ما ينفعش إن أنا أخدها. not able to produce kinetic energy لا طبعا هما بيدوا kinetic energy لما بيتحركوا. similar in obtaining energy to move عندهم زي بعض ان هما ينتجوا طاقة. طبعا دي right. اوكي طيب السؤال اللي بعده بيقول لي push or pull actions are considered a type of push or pull ايه كلنا عارفينه force. برافو. طيب السؤال اللي بعده the nervous system can do all the following functions except. يعني كل الحاجات دي تعتبر من الوظائف بتاعة nervous system ما عدا مين؟ gathering information ان هو يجمع معلومات. اوكي ولا processing information يعالج المعلومات، ولا sending signals بيبعت رسائل، ولا falling of rains بينزل مطر. طبعا النيرفس سيستم مش هيعمل لنا falling of rains. اوكي
طيب question number 5 the speed of an object is measured in. السبيد طبعا كلنا عارفين وشاطرين جدا فيها، يلا اختاروها لي بسرعة كده. شاطرين كيلومتر بير اور. اوعى حد يغلط وياخد نمبر A، اوعى حد ياخد كيلو جرام. اوكي طيب يلا يا حبايبي، عندي هنا give reason بيقول لي the spinal cord plays an important role in the functioning of nervous system. ليه هنا السباينال كورد بيبقى مهم جدا في النيرفس سيستم؟ وظيفته ايه؟ بيعمل ايه؟ برافو، transfer message between the brain and the body parts. transfers message between the brain and the body parts، يعني بين الرسائل ما بين البرين المخ وأجزاء الجسم كلها. طيب تعالوا نشوف بقى سؤال complete. Number 1 when you push a table on the floor the what transfers from your body to the table. يعني انت لما بتيجي تزق ترابيزة على الأرض ايه اللي بيتنقل من جسمك للتيبل؟ شاطر، energy، لأن احنا قلنا الانرجي ممكن هي تتنقل من جسم للتاني energy. Question number 2 echolocation property is used by what and what animals to locate their prey. سهل جدا، dolphin and bat. برافو. Number 3 most of what energy in the Newton's cradle is transferred from the first ball to the rest of the balls. أنهي نوع من أنواع الإنرجي بتتنقل؟ kinetic. برافو، عشان دي طاقة حركية. Number 4 to increase what energy of any moving object we must increase its speed. علشان أزود أنهي energy أوكي لازم أزود السبيد، السرعة بتاعة الجسم. طبعا السبيد بتزود الكاينيتيك، يبقى أنا هنا كده يا ولاد هكتب إيه؟ kinetic energy، هنا هكتب kinetic. Question number 5 when a skater begins to skate his stored what energy changes into what energy. يعني لما يجي السكيتر اللي هو اللي بيتزحلق على الجليد، لما يجي يبدأ ان هو يتزحلق انهي نوع من انواع الانرجي موجودة في جسمه هتتحول لانهي نوع؟ برافو، potential to kinetic. يبقى اول واحدة potential وبعد كده kinetic. Question number B عندي هنا a car moves forward a distance 100 kilometer in time equals 2 hours. calculate the speed of the car. زي ما احنا متعودين طبعا. يلا حبايبي كل واحد يطلع ورقة وقلم ويبتدي ان هو يحلها. اول حاجة هكتب ايه؟ الرول بتاعتي اللي هي السبيد equal ايه؟ شاطرين distance over time. الديستانس هنا بكام؟ 100 كيلومتر over time هتبقى 2، يبقى 100 divided 2 هتبقى 50 كيلومتر بير اور. شاطر حبيبي. يلا نكمل بقى آخر بيج عندنا. هنا بيقول لي choose from column B what is used to column A. number 1 esophagus. الاسوفيجس كان بيعمل ايه؟ نرجع بقى كده بالذاكرة لورا يا ولاد ونفتكر الاسوفيجس كان بيعمل ايه. عبارة عن ايه الاسوفيجس؟ برافو. التيوب has muscles that move the food down to the stomach. يبقى 1 E إن هو كان أنبوبة طويلة كده عضلية بتخلي الأكل ينزل لمين؟ للستومك. يبقى احنا كده خدنا إيه مع 1. small intestine. السمول intestine كانت إيه يا ولاد؟ أنهي واحدة في دول؟ yes بتعمل complete digestion للفود. يبقى 2 مع D. food gets complete digestion بتهضم الأكل هضم كامل، تعمل completely digestion. large intestine هاخدها مع مين؟ برافو عليكم. absorbs water from the undigested food، يعني بتمتص المية من الفضلات بتاعة الأكل وتخلي السوليد إيه؟ wastes بس. question number 4 stomach. الستومك كانت بتعمل إيه؟ برافو. number B stomach كانت بتعمل ايه؟ mix food with the acidic with the acid in the digestive system. طيب mouth طبعا بتبدأ في عملية الدايجستشن. number C. تمام يا ولاد؟ طيب بعد كده عندي what happen if you let your toy car out of your hand.
لو انت سبت اللعبة بتاعتك كده ونزلت من ايدك هيحصل لها ايه؟ تبقى هتنزل، هتقع، ماشي؟ يبقى it falls down on the ground due to the gravity، واكتب between كده bracket ان هي pulling force، يعني هي تقع على الارض نتيجة للجاذبية اللي بتشدها. Put right or wrong. Question number 1. If two objects cover the same distance in the same time so they have the same speed، هما مشوا نفس المسافة في نفس الوقت، يبقى هما عندهم نفس السبيد؟ أكيد طبعا. طيب in a complete dark room you can use the sense of touching, tasting, smelling and hearing only. أكيد طبعا هستخدم كل حواسي ما عدا السايت اللي هو حاسة البصر. The moving object only have energy while the object that don't move have no energy. لا طبعا هنا بيقول لي الأجسام المتحركة بس اللي عندها energy، لكن الأجسام اللي مش بتتحرك ما عندهاش energy. لا، بيبقى عندها energy. اوكي، يبقى هنا wrong. The brain responds to the auditory stimuli faster than the visual stimuli. يعني هنا البرين بيستجيب للحاجات اللي انت بتسمعها أسرع من الحاجات اللي انت بتشوفها. غلط طبعا، المفروض اللي بشوفها بتبقى أسرع. Number 5. We can't create a new form of energy and also we can't destroy an existing form of energy. يعني احنا ما نقدرش نخلق energy خلاص وفي نفس الوقت ما نقدرش ان احنا ندمر نوع من انواع الانرجي. طبعا right، لان احنا ما بنقدرش نعمل كده. احنا بنعمل ايه؟ احنا بنحولها from one form to another. Okay, question number B. question number B يا ولاد، بيقول لي ايه بقى في question number B؟ عندي بعض البيكتشر اوكي لأجزاء مختلفة من الجسم اوكي، والبيكتشر دي عايزة احط كل واحدة قدام السيستم اللي هو خاص بيها. طيب تعالوا كده نشوف مع بعض. اول واحدة اللي هي نمبر 1 دي الاستومك. الاستومك دي تبع انهي سيستم؟ اوف كورس طبعا الدايجستيف، يبقى هاجي قدام الدايجستيف واكتب نمبر 1 اوكي. طيب نمبر 2 اللي هو مين؟ البرين. نمبر 2 ده يا ولاد البرين تبع انهي؟ نيرفز، يبقى هاجي قدامي نيرفز واكتب نمبر 2 اوكي. طيب نمبر 3 digestive، برافو، يبقى نمبر 3 1 في الدايجستيف. نمبر 4 اكيد فين؟ في الريسبيراتوري، يبقى قدام الريسبيراتوري هكتب نمبر 4. كده يا ولاد خلصنا خلاص كده الاكزامز بتاعتي في المعاصر. طبعا قبل كده انا كنت منزله فيديوهات على بقيه الاكزامز، يا ريت تتفرجوا عليها ويا ريت تحاولوا تجمعوا الاجابات وتحفظوها. الاسئله دي مهمه جدا وهي اسئله متوقعه في الامتحانات ان شاء الله. بالتوفيق باذن الله، واتمنى لكم كلكم تجيبوا الفول مارك ان شاء الله في الساينس. وما تنسوناش بقى حبايبي كلكم كده في اللايك وفي الشير والسبسكرايب، واي كومنت تبعتولي، اي سؤال انتوا عايزينه يا ريت تبعتولي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.